الجرب هو مرض جلدي معدي يحدث بسبب إصابة الطبقة الخارجية من الجلد بأحد الطفيليات والتي تسمى بالعثة أو القارمة الجربية، حيث تقوم أنثى العثة بغزو الطبقة الخارجية من الجلد حيث تعيش وتضع بيوضها، مسببة الحك والطفح الجلدي. هل يظهر الجرب في المناطق الفقيرة فقط؟ تحدث الإصابة بالجرب في جميع أنحاء العالم، ويمكن أن يصيب كل الناس من مختلف الأعراق والطبقات الاجتماعية، وإن كان ينتشر بشكل أسرع في الأماكن المزدحمة. ما هي الأعراض الأكثر شيوعاً للجرب؟ الحكة الشديدة خاصة أثناء الليل، مما قد يسبب استيقاظ المريض من النوم، وظهور طفح جلدي على هيئة بثور، وتظهر الإصابة في الرأس أو المرفق أو الإبط أو بين الأصابع أو حول منطقة الوسط أو الأرداف. وفي الأطفال قد تظهر الإصابة في الرأس والوجه والعنق وكف اليد أو باطن القدم. كيف تحدث الإصابة بالجرب؟ تحدث العدوى بالعثة عن طريق الاتصال الجلدي المباشر ولمدة طويلة بين شخص مصاب وآخر سليم، مثل أفراد الأسرة أو أثناء العلاقة الجسدية. ولا تحدث العدوى بسبب اتصال قصير الأمد مثل العناق أو المصافحة السريعة أو من خلال أحواض السباحة. وقليلاً ما تحدث العدوى بسبب الاشتراك في استخدام الملابس أو أغطية الفراش أو المناشف. كيف يمكن علاج الجرب؟ تتوافر دهانات ومراهم لعلاج الجرب، ويجب على المريض وضعها على كامل الجسم بدءاً من العنق حتى بين الأصابع والقدمين. وفي حالة الأطفال يجب وضعها على الرأس أيضاً، وترك العلاج على الجسم تبعاً للمدة التي يحددها الطبيب، ثم غسل الجسم وارتداء ملابس نظيفة. وعلى المريض الالتزام بفترة العلاج كاملة للتأكد من التخلص من العثة، ويجب على المخالطين للمريض استخدام نفس العلاج في نفس الفترة. وقد يصف الطبيب علاجاً يؤخذ بالفم لجرعة واحدة أو جرعتين تبعاً للحالة. كيف يمكن التخلص من العثة الموجودة في الملابس أو أغطية الفراش وغيرها؟ يمكن التخلص من العثة الموجودة في الملابس أو المناشف أو أغطية الفراش، وذلك بغسلها بماء ساخن في الغسالة الكهربائية وتجفيفها بالمنشفة الكهربائية أو كويها. أما بالنسبة للمرضى المصابين بقشور على الجلد بسبب الجرب، فيجب تنظيف الأرضيات والسجاد والأثاث، ذلك باستخدام المكنسة الكهربائية. يا رب أعطنا النفس الراضية وصدورا من الهموم خالية وقلوبا بطاعتك صافية، وأنعم علينا